السلام عليكم mes amis، كلشي مزيان؟ في امان الله، لاباس عليكم؟ Bah j'espère que vous allez bien. هادي واحد اليومين لعبت واحد ال reels فاش لعبات المغرب وخسرت مع اوكرانيا، وقلت هضرت على المدرب وهضرت على شي لعابه بدون علم وبدون دراية بالموضوع. اليوم ملي ربحت المغرب ب3 ودازت هي الاولى في ال groupe، ندمت ولقيت راسي خصني نبقى غير متفرج عادي، نشجع المنتخب المغربي وما ندخلش في les analyses وما ندخلش في داكشي، لانني ما كنفهم والو في ذاك الموضوع. فكنجدد الاعتذار والتشجيع ديالي للكبير المدرب الجميل سكيتيوي، وحظ سعيد للمنتخب المغربي في ال quart de finale. وبنادم ما كانش كيفهم شي domaine حسن يبقى بعيد ويدخل سوق راسو، تفرج وسكت.